فكنت توني ها. ما تحسين كأنك baby ماسكتك راح توديك المدرسه؟ لا، شوفي، انا احب تواجد امي يمي، الله يحفظها، امي، ابوي، اخواني، اختي، خواتي، احب وجودهم يمي، بس الام طبعا دائما تكون هي الامان والملجا لنا كلنا، الله يحفظها.